الإخوة والأخوات الأفاضل والفضليات، احنا فعلا بنعاني النهارده ان مصر في مأزق، والناس اعصابها تعبانه عشان كده بس. والناس عشان زي ما هي قالت اعصابها تعبانه، وعشان كده لسه بيكلموا بعض لغايه دلوقتي. واحنا عاذرين الناس، لكن عايزين ننجح النهارده ان احنا نبعت برساله لكل شاب وكل فتاه، كل رجل وكل امراه في مصر. وانا اثق ان اهل المنصوره اللي التاريخ علمنا ان هم نصروا مصر كلها، بس مش ضد جماعه ولا فصيل، ده نصروا مصر ضد اكبر استعمار هو الاستعمار والاحتلال الفرنسي. تحيه لاهالي المنصوره الشجعان اللي بيمثلوا الاصاله، بيمثلوا الاصاله. محمد مرسي على جسمتها، المنصورة على كلمتها، محمد مرسي على جسمتها. اولا احنا لازم نتذكر شهداء المنصوره منذ اكثر من 100 عام، ونتذكر ايضا شهداء المنصوره في ثوره 25 يناير في الميدان. هنطلب من حضراتكم نقف دقيقه حدادا على ارواح شهداء المنصوره وشهداء مصر في كل مكان. تفضل. عشان كده ببدأ حديثي مرة تانية وبقول اخترنا المنصورة عشان ربنا ينصر مصر، ربنا ينصر مصر بيكم، عشان مصر بالفعل تخرج من هذه الأزمة الخطيرة اللي بتعاني منها الآن. مصر النهاردة مش بتعاني من احتلال، ولا بتعاني من غزو، ولا بتعاني من انقلاب، ولا بتعاني من اي اثار لكوارث طبيعيه او زلزال، ولكن مصر تعاني اليوم من الانهيار. لاول مره في تاريخ مصر تتعرض مصر لبوادر الانهيار لا قدر الله. وهذا الانهيار ليس فقط بسبب حكم الدكتور محمد مرسي، ولكن بسبب أكبر من ذلك، هو أننا لم نجني ثمار ثورة عظيمة هي ثورة 25 يناير المجيدة. حتى الآن لم نجني ثمار هذه الثورة، وجاء من خطف هذه الثورة، وجاء من يتحدث باسمها، وجاء من جنى أو نحى مصر جانبا وجعل المصلحة العليا هي مصلحته الشخصية. هكذا شعر المصريون أن البلاد في خطر، ولم تكن مصر في تاريخها القديم أو الحديث قد تعرضت لمحاولة التهديد بحبس مياه النيل عن المصريين. حتى في أيام الهكسوس والتتار، حتى في كل الأيام لم يحدث أن تم التهديد بقطع المياه عن مصر، ولكن التهديد بقطع المياه عن مصر حدث الآن في عصر الرئيس محمد مرسي والإخوان. لماذا؟ لأن الذين يجب أن يكونوا معنيين بالحفاظ على مصر والمصريين أصبح هذا الهم ليس همهم، وليس من قبيل عملهم أو اختصاصهم. لذلك ذهبوا إلى أمور أبعد مما نحن نفكر فيها أو من الممكن أن نتخيلها، وذهبوا إلى ما يسمى بالخلافة الإسلامية. لما ذهبوا للخلافة الإسلامية قال لك لو تركيا خدت ثروات مصر مفيش مشكلة، لأن احنا كلنا خلافة ودولة واحدة. لو أثيوبيا بلاد الحبشة حبست المية وعملت سد وخدت جزء من حصة النيل، برضو الخلافة الإسلامية في نظرهم بتبدأ من بلاد الحبشة وتنتهي في تركيا.
بعيد عن هذه الموضوعات، مصر لم تعد محل اهتمام السلطة والنظام الحاكم. مصر لم تعد هي الجوهرة التي يجب أن نعمل جميعا على حمايتها والحرص عليها. مصر ما عادتش مصر الراية والكناية والريادة في المنطقة. بالفعل الإخوان المسلمين وليس المسلمين، أنتم المسلمين، والمنصورة في كل شعبها هم المسلمين، ومحافظات مصر هم المسلمين، ومدن وقرى مصر هم المسلمين، وكل شاب مصري سائر هو المسلم، وكل فتاة سائرة وطنية هي المسلمة. المسلم ليس من يدعي الإسلام، بل المسلم من يعمل من أجل وطنه ومن أجل أهله ومن أجل بلاده ومن أجل دينه. ولكن من يتاجر بالدين فالدين منه براء. لذلك جئنا اليوم لنرد على الذين هددوا بأنهم سوف ينزلون يوم 28 يونيو قبل مظاهرات 30 يونيو حتى يزرعوا الخوف والفزع ويشكلوا إرهابا للمواطنين، وحتى يعزف المواطنين عن المشاركة في يوم 30 يونيو. ونحن نقول لهم أن هذه المسيرة التي بدأت بكم اليوم، وأهالي المنصورة وقرى وكفور ومراكز الداهلية أكدوا اليوم أن الشعب المصري لا يخشى من أي عمل حتى لو كان النزول من أجل إجبارهم على عدم التظاهر يوم 30 يونيو، بل أن الشعب المصري اليوم هو أكثر إصرارا وأكثر مضيا من أجل أن يخرج يوم 30 يونيو نهاية لحكم الإخوان المسلمين في مصر. نعم، سوف نعمل جميعا من اليوم على أن يكون يوم 30 يونيو هو نهاية حكم الإخوان المسلمين في مصر. سوف نعمل على أن تستعيد مصر حريتها، سوف نعمل على أن تستعيد مصر ريادتها في المنطقة، سوف نعمل على أن تكون مصر هي المحور لكل دول العالم العربي والإسلامي والإفريقي. نعم، حينما قالوا إن الفلاحين طيبين وإن الفلاحين مش هيقدروا يوقفوا الاعتداء على نهر النيل، مش هيقدروا يوقفوا سد النهضة مع مشروع النهضة، وكأن كل ما يدعي أنه نهضة هو دمار وخراب على أهلنا وبلادنا وتراب هذا الوطن. لذلك نحن نعلن من هنا أننا سوف ندافع عن حصة مصر في نهر النيل، وسوف ندافع عن نيل مصر مهما كلفنا ذلك من جهد أو مال أو دم. نعم، الاعتداء على نهر النيل ومنع المياه عن مصر وتعريض المصريين لفقدان المياه والكهرباء هو حرب وغزو بكل المقاييس، بل ان اثيوبيا الان تعد من الدول التي تعلن الحرب من طرف واحد. ونحن نقول لمن يسكت ويصمت، لمن لم يستطع حتى الان ان يتقدم بورقه شكوى الى مجلس الامن. لقد ناشدنا وطلبنا رئاسة الجمهورية أن تقدم شكوى رسمية إلى مجلس الأمن، أن تطالب بوقف العدوان على نهر النيل، أن تطالب بوقف أعمال السد العدوانية، أن تجبر أثيوبيا بالتراجع عن هذا القرار الذي يمثل عدوانا على كل مصري. ولكن للأسف الشديد لم نرى إلا حديثا مرسلا، لم نرى إلا من يدعي الدبلوماسية، لم نرى أيضا إلا من قال أننا نعلم طريق الحل جيدا. ونحن نقول بعد أن تحدثنا مع سفير اثيوبيا، نعم لقد تحدثت مع السفير الاثيوبي في مصر وقال لي بالحرف الواحد: فلتذهب المعارضة والأحزاب السياسية بعيدا، نحن على وفاق مع رئيس الجمهورية والحكومة المصرية. بالله عليكم كيف نفسر ذلك؟ أليس هذا مدحا في رئيس صمت على الاعتداء على أهلي ووطني وتراب بلدي وشريان الحياة الرئيسي وهو نهر النيل؟
لذلك نحن نرد عليه ونقول أن مرسي ليس 90 مليون مصري، إن الحكومة المصرية ليست أيضا 90 مليون مصري، بل أن مصر بها 90 مليون وطني سائر قوي مستعد للحرب والدفاع عن نهر النيل بكل ما يملك، لأنه لن يرضى بمن يقتله ويقتل أرضه، بمن يقتل أولاده وأحفاده، بمن يسرق رزقه. لن يرضى المصريين عن هذا حتى لو اضطررنا إلى ضرب السد الذي يبنوه الآن في أرض أثيوبيا. نعم، نحن نعلن من هنا أن غالبية المصريين يتجهون بقوة إلى المطالبة بوقف العدوان على مصر ووقف هذا السد، حتى لو كلفنا ذلك ضرب هذا السد عسكريا ووقفه، لأنه لو كان هناك رئيسا أو زعيما قويا لما حدث لمصر ما يحدث إليها الآن، لما حدث ما يحدث الآن من إهانة للمواطن المصري في الداخل وعربدة وأطماع في مصالح مصر في الخارج. لذلك بأهل المنصورة الرجال وستات المنصورة الجدعان وشباب المنصورة الثوار، أنا بعلن من هنا وبطلب من حضراتكم جميعا إنكم تطالبوا مصر كلها، تطالبوا كل الشعب المصري بالخروج يوم 30 وما يخافش من الإخوان ولا يخاف من غيرهم، لأن مصر حامي بيها وحاميها بيكم إن شاء الله. نعم، نحن نعلن بدء المسيرة من هنا، والتي سوف تطوف بعد قليل مدينة المحلة، شعلة ثورة 6 أبريل الأولى، ثم مستمرين بعد ذلك لكفر الشيخ غدا، ثم الأسبوع القادم صعيد مصر، هذا الصعيد الذي قالوا عنه أنه معقل الإخوان المسلمين. نحن نقول له ولهم إن الصعيد هو الحماية الأولى لمصر، وإن خط الصعيد هو أول من سينزل يوم 30 معنا لكي يحرر مصر من حكم الإخوان. نعم، سوف ندعو الجميع إلى الخروج لتحرير مصر، سوف ندعو الجميع تحت شعار الحرية لمصر، الحرية لمصر، الحرية لمصر. شكر الله لكم جميعا، ولتدعوا معنا الله أن يحفظ مصر من كيد الكائدين، أن يحفظ مصر من المغردين، أن يشمل مصر برعايته حتى بعد 30 يونيو إن شاء الله تكونوا دائما منتصرين. شكر الله لكم وحفظ مصر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.